العمل المتقن ليس مجرد واجب، بل فن يعكس شخصية صاحبه. العمل الجاد هو الطريق الأمثل لتحقيق أحلامك وتحويلها إلى واقع. الإتقان يعني أن تكون كل تفاصيل عملك انعكاساً لأفضل ما لديك. النجاح هو نتيجة لعمل صبور وجهد متواصل وشغف لا ينطفئ. العمل الذي نحبه هو الذي نتقنه ونبدع فيه بكل حب. الإتقان هو أن تضع قلبك وعقلك في كل شيء تقوم به مهما كان صغيراً. الإتقان لا يتوقف عند بلوغ الهدف، بل يستمر مع كل خطوة جديدة. الإتقان هو ذلك الجهد الذي يبذل في كل عمل لتحويله إلى تحفة